يقرون قانون تمييزي وضد حقوق الإنسان ويسلب حريات فئة معينة مهمشة بالمجتمع، اللي هم أصلا المفروض يشرعون قانون يحميهم مو يعاقبهم، لأن هم أصلا فئة مهمشة بالمجتمع. السيدات السادة النواب، أطلب التصويت على المادة 2. تصويت على المادة 2. يعني لو كان سابقا الاعتداءات والانتهاكات فقط من قبل جماعات متشددة، بعد إقرار هذا القانون راح يكون يعني حتى الأشخاص اللي ما يطلعون بالشارع وحتى المجتمع ما يشوفهم، بس مجرد ينشرون أفكار داعمة وهو مو مثلي أو كان مثلي وينشر أفكار عن حقوق المثليين بشكل عام على مواقع التواصل الاجتماعي، ممكن ينسجن وممكن حتى يتعرض للاعتداء داخل السجن. أن تستنكر مثل هذا العمل العفوي وكان من الأولى لها تستنكر. نقضي أغلب أوقاتنا مع بعض إلكترونيا مو بالواقع، لأن ما نقدر نطلع برا بسبب الناس. حتى لو كان مثلا ببغداد أو كردستان حرية أكثر، يبقى الخطر موجود. والدليل قبل فترة انقتلت نور بي ام ببغداد، وانقتلت شخص ترانز بكردستان. اني وكل الاشخاص اللي اعرفهم ما يشوفون اي امل بالعراق، على الاقل لل50 او 100 سنة القادمة، لان حسب اللي دا نشوفه 99% من الشعب هم يرفضون حقوق المرأة بالاساس، فكيف نريدهم يتقبلون احنا ما نشوف اي امل بالعراق. احنا مجتمع ميم بالعراق، كنا نفكر بالخروج من العراق، بس ماكو وسيلة تساعدنا او منظمة تساعدنا. انه احنا بشر، حالنا حال أي شخص عادي، مجرد أنه نريد نعيش بأمان.